التحاميل الشرجية، إذن التي قبلها الحقنة الشرجية، وقلنا هذه الحقنة تختلف عن التحاميل. الحقنة يكون معها محاليل ويكون معها سكر، بعض السكريات الجلوكوز، وأيضا ما يتبعها من أدهان وغيره. لكن التحاميل تختلف، التحاميل لأن الحقنة قد تصل كما قلت لكم، تصل مع المستقيم إلى القولون، ومن القولون إلى الأمعاء الغليظة. لكن التحاميل الشرجية هي تشبه المراهم، وتستخدم لمن عنده بواسير مثلا، أو تستخدم لتخفيف الحرارة كما يستخدمونها لبعض الأطفال وغيرهم ممن لم تنخفض حرارته، فيعطون مثل هذه التحاميل. وهذه التحاميل هي محل خلاف، لكن الأقرب والله تعالى أعلم أنها لا تفطر ولا يحصل بها الفطر، لأنها ليست مثل الحقن تصل إلى الأمعاء، أما هذه فلا تصل إلى الأمعاء والله أعلم، فلا تأخذ حكم الأكل والشرب، لا حقيقة ولا حكما، لا حقيقة ولا حكما.